السلام عليكم، مرحبا بكم خالتي خياتي، toujours جديد و toujours l'affaire. بسم الله ما شاء الله. عندك حجاب هكذا، حجاب حاجة شابه، يجيب la ceinture. هذا حجاب يجيب la ceinture، فيه ستة les couleurs. سوما 40000، 40000، سوما 40000. هاي لي هذه هي couleur، هذه هي ف l'aubergine هكذا، ويجي large خياتي، يلبس les tailles ما شاء الله هكذا. غدوه نحلو على 9 اختي العزيزه، نحلو على 9 pile. ومن ناحية البيع خياتي، حبه زوج خلينا من تاع quantité هذوك باش يلحقوا خياتنا هكذا. هاي كاينه منه، عندنا منه 100 حبه، ما كاين لا اكثر لا اقل، كاين 100 حبه، كاين 100 100. فيه شحال قلنا les couleurs؟ فيه خمسة les couleurs، noir تاعو bleu nuit. هاي فيه لبسه ما شاء الله، tissu تاعو جاي شغل demi-saison، هاي يتلبس هذه اليامات، يتلبس في الربيعه. فيه لبسه ما شاء الله. هاي لك la quantité خياتي، عندنا 100 حبه، ni قل ni moins ni plus. هكذا هذه هي ال vert، ما وريناهاش. حجاب la taille standard، يلبس من 38 ل 44. ها لي كرة ملبوس، les manches كيفاش يجوا لهنا، يجيب deux boutons هكذا. تحبي تزيدي له ceinture، تحبي ما تزيديش، يجيب لا سبته خياتي باش ما نتغلطوش. هذا يجيب لا سبته، 40000، 40000. هيا عندنا ثان l'ensemble هذا خياتي اللي كان 250، l'ensemble هذا اللي كان 250. غدوه عندنا واحد ال quatre articles باذن الله نصولدوهم لكم. هذا كان 250، غدوه راهو ب 150، 150. هاي فيه هذه تاع les liquettes، وفيه اللي يجي cache-cœur. هذا يجي cache-cœur، يجي بالحزام لهنا ويجي بالبونطالون تاعو. السومه 150000، السومه 150. هذا اختي العزيزة كان يدير 250، دخلتنا منه quantité، شريناه bonne affaire، راح نقسموه معاكم. هذه les couleurs كاع شابين، والسومه هي اللي شابه خير منهم كاع، 150000، 150. يجي تاعو في الشباب، خدمنا منه والله غير ما شاء الله، وبعناه 250000. جبناها promotion، نديرو لكم promotion. هاي l'ensemble هذا عندنا تاع 130، هاي هذا ensemble ب les liquettes تاعو 130، 130000. les liquettes grande taille، les liquettes grande taille خياتي، زادوا دخلوا les modèles في الطويلة هكذا. هذه هي طويلة par rapport الاولى اللي خدمناها. هذه هي من 44 ل 52، من 44 ل 52. les couleurs كامل كاين، les couleurs كامل disponibles. السومه 170 هكذا، السومه 170 الف. اللي تدي زوج 300، 170. كي تدي زوج خياتي تسقام لك 150. les couleurs كامل disponibles، وتاع الترك هكذا، les couleurs كامل شابين، وراهي promotion هذه الغدوه باذن الله. les liquettes grande taille اختي العزيزه، profitez profitez profitez، غير ب 170، ادي زوج ب 300. هذوما اللي عندنا فيهم promotion. شامبو زاد دخلت تاع دايما طيح. هاي شامبو زاد دخلت كاع les modèles، عطيني تشوفوا لهم les modèles جديد. بسم الله ما شاء الله. عندنا les chemises خياتي 180، عندنا هذا ال modèle à fleurs، فيه ال à fleurs وفيه ال simple، les couleurs كامل disponibles، 180. هاي ليك ال simple تاعو هكذا، هاي ليك ال simple، les couleurs فيه كاع les couleurs اختي العزيزة. عندنا هذا الموديل نتاع فرنسا يدير 250، 250. chemise ال blanc راها disponible. هذه هي ثان، هذه هي ب 110، 110، 110. دخلونا منها 30 حبه، 110000. les chemises فرنسا تهدر بابا، بضاعة كامل لفرنسا، السلعة الشابة، ال qualité الشابة، فيهم لبسة ما شاء الله، les couleurs كامل disponibles. هايدا فيها تاع فرنسا، هذه هي القصيرة 300 mille، الطويلة تاعها 320 mille. تحبوا خياتي هذو تاع فرنسا، تحبوا هذا ال modèle tissu فرنسا مخيط لهنا في الجزائر، نحاسبوها لكم 200 mille. عندنا هذه طويلة كيف كيف فرنسا، جديد راهو كاين غير في سلعه فرنسا خياتي، نتاع الترك مازال باش تدخل. هذه هي 280، هذه هي 250. les modèles راهم كاينين ما شاء الله. Les chemises cadettes تمشاو لنا ما شاء الله، ونعاودوا منهم باذن الله. السروال disponible، ال chemise كاين، البضاعة كاينه، والسومه كاينه خياتي. غدوه باذن الله نحلو على 9 هكذا، غدوه نحلو على 9. ال slim راهو disponible، كاع les couleurs كاين هكذا. الساموراي، ال pattes d'eph، ال boyfriend كاينين، كاين 200، كاين 230. تريكو ثلاثة ثلاثة بشحال؟ ثلاثة ب100000. les liquettes كاينين، les chemises، l'essentiel خياتي غدوة نحلو على 9 بإذن الله. راه كاينة affaire شابة بزاف. نعاود نقول لكم الحجاب، حجاب سوما لوز 40 mille. 40000، 40000 يا مرا. هاي ليك حجاب ما شاء الله، سوما لوز كاع، 40000 بلا la ceinture بلا سبته. les couleurs كامل disponibles. la quantité كيما قلنا لكم عندنا 100 حبه، 100 100. اللي جات غدوه مرحبا بها، نحلو على 9 خياتي، ما نبكرو ما نحلو retard. شامبو 10000، 10000. هاي ليك الشامبو غير ب 10000. ميرسي ومرحبا بكم.